هلو شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا جبت طيور جديد ارافل، جبت 15. تمام. طبعا ايش ما عليكم بين فرخات ايش مالاتي. جبت 15، كملت طيوري. فعمري لا تنسون لايك والاشتراك، والله النت الهاي المتابعات صايرة قليلة، فتابعونا. شو تحبون انزلكم؟ بس قولوا لي. راح اسوي هنا براجة، طبعا مكان هاي الخانات اسوي هنا براجة لحد هنا. هذا الشي للبرج، هذا البرج انشال. برج الفرخات راح يبقى نفسيته برج هنا. باكر انا اغسل السطح، فانا براجتي تعبانة كلش، فوالله متاني شنو راس الشهر ان شاء الله اسوي البراجة كلياتها اسويها احسن. والله مليت يعني، براجة تعبانة كلها. هاي الطيور طبعا 15 جبت اني. فنشوف هنا، هاي هنا طيرة، هاي ما اعرف ايش بيها، تنفسية تعبانة الطيرة كلش، فاتحة حلقها. هسه شوف هاي اكو بيضات جنبها شنو. سو هاي الطيور ان شاء الله اسبوع نشهدكم كلياتها. مدبس هاني كده على الدنبوس. فلا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، اهم شي. والله ماكو واهس، ماكو واهس انزل فيديو، لان شنو ماكو متابعات. يلا حبايبي الفيديو قصير اليوم.